السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في نوفيل فيديو. دونك سمحوا لي بزاف حين تعطلت عليكم ما لحقتش لكم لي فيديو، ولكن راه فريمون عندي الوقت عامر بزاف، عندي بزاف الخدمه نديرها. دونك كنتمنى انني في هاد لا فيديو هادي ندير لكم الماكسيموم ويقدنا الوقت انني نكمل لكم حتى الشيمي مينيرال والبيوشيمي ديال لي بروتيين. دونك ما علينا، في هاد لا فيديو هادي داك النهار كنا حبسنا هنايا، في لا فيديو اللي فاتت حبسنا هنا. Donc هنا عندنا la structure ou et représentation en perspective. Donc هاد représentation en perspective كلكم غتكونوا قريتوها في الشيمي اورغانيك. دونك هنا في هاد الريبريزونطاسيون اشنو كاين؟ في هاد لا موليكول هادي عندنا لا فونكسيون الديد، ها هي اورو لا فونكسيون الديد هي هادي لا فونكسيون الديد، ها لو غروبمون هيدروكسيل وعندنا CH2OH. فهاد لا موليكول هادي كيف ما كتشوفوا عندنا هاد لاتوم الكربون هادي نيميرو 2 C2 هي كربون اسيمتريك. علاش كربون اسيمتريك؟ حيت كاع لي كومبوزون اولا لي سبستيتيون اللي دايرين بهاد لو كربون هذا ما كيتشابهوش، سون ديفيرون. دونك كنقولوا حنايا ان كربون اي اسيمتريك si les quatre substituants اللي كاينين في ces quatre liaisons كيكونوا ديفيرون. دونك هنا عندنا الديد، هنا عندنا جروبمون هيدروكسيل، هنا عندنا CH2OH، هنا كاين هيدروجين. دونك هاد لو كربون هذا كربون اسيمتريك. une molécule qui porte au moins un carbone asymétrique كنقولوا عليها كيرال et dite chiral. وهذاك لو كربون اسيمتريك كيكون هو لو سونتر دو كيراليتي دو لا موليكول. دونك هنا عندنا واحد لو كربون اسيمتريك. دونك هذيك لا موليكول فاش كنحطوها دوفون واحد الميغوار كتعطينا اون اوتر موليكول. يعني هاد لا موليكول هادي عندها دو بريزونطاسيون، عندها هادي وفاش كنحطوها دوفون واحد الميغوار كتعطينا هاد لا ريبريزونطاسيون هادي. دونك لي 4 groupements portés par le carbone 2 peuvent être arrangés de deux manières distinctes dans l'espace. ها هي la manière الاولى، ها هي la deuxième représentation الثانيه. Les deux structures sont l'image l'une de l'autre dans un miroir. Elles sont représentées comme suit en formule perspective qui كيكونوا représentées بهاد لا فاصون هادي في الريبريزونطاسيون اولا في لا فورمول بيرسبكتيف. دونك علاش وحده ليماج الاخرى دوفون واحد الميغوار؟ حيت كاينه واحد الكربون اسيمتريك. هذاك الكربون اسيمتريك هو اللي كيخلي هاد لا موليكول هادي تكون ليماج ديال هادي دوفون هاد الميغوار اللي عندنا. دونك كثرت عليكم في الخطوطه. دونك هاد لا موليكول ليماج ديال هادي دوفون هاد الميغوار هذا. دونك شنو عندنا مازال؟ ريبريزونطاسيون او لا بروجيكسيون ديال فيشير. فيشير اشنو كيقول لنا؟ كيقول لنا باللي لا شين برينسيپال ديال واحد لا موليكول خاصها تكون دون لو بلان. لا شين برينسيپال كامله اولا لا شين كربوني ديال واحد لا موليكول خاصها تكون دون لو بلان. تكون دون لو بلان و تكون فيرتيكال. دونك لا شين برينسيپال doit être dans le plan et verticale. و les autres liaisons اللي كاينين يكونوا en avant du plan ويكونوا en horizontal. كلهم يكونوا هكا. دونك لا شين برينسيپال تكون dans le plan et vertical و les autres يكونوا en avant du plan et horizontal. Donc la chaîne principale هي هذه. Il est dans le plan, il est dans le plan ou vertical. Ou les autres liaisons ها هما horizontal. و حاجه اخرى لا فونكسيون برينسيپال ديال لا شين خاصها تكون en haut du plan، خاصها تكون هنا، خاصها تكون في هذه البلاصه هذه. هذه هي لا فونكسيون برينسيپال، هي l'aldéhyde portée par le carbone 1. لا فونكسيون برينسيپال خاص تكون عندها اصغر نيميروطاسيون. داكشي علاش CHO تحط هنايا، تحط en haut du plan في الفوق ديال لا شين حيت هي لا فونكسيون برينسيپال. دونك هنا شنو كاتبين؟ لا ريبريزونطاسيون لو بلو سوفون ادابتي par les os dérive de la représentation de Fischer. Donc هذا c'est un os، هذا هو واحد لو اوز وهذه ريبريزونطاسيون دو فيشير ديالو. هذا الاوز هذا الا كان كلشي كيعرفوه، الا ما كنتوش كتعرفوه، هو الجلوكوز. الجلوكوز عنده 6 كربون، عنده 12 هيدروجين وعنده 6 اتوم دوكسيجين. دونك هذا لو جلوكوز، هذه الريبريزونطاسيون دو فيشير ديالو.
il est dans le plan, la chaîne principale elle est dans le plan هي هذه les autres كيكونوا en horizontal هما هادو وفي الريبريزونطاسيون دو فيشير ماشي بالضروري تبينوا لي ليزون اللي كيكونوا فيهم l'hydrogène il faut seulement تبينوا هاد لا chaîne principale la fonction principale اللي تكون en haut du plan اللي هي l'aldéhyde وتبينوا شنو كاين في الكربون 6 و l'emplacement ديال les groupements hydroxyle au sein de هذيك la molécule. Donc نكملوا. Le trait vertical représente la chaîne carbonée كيف ما قلت لكم le trait vertical هو la chaîne carbonée. Les traits horizontaux représentent les groupements OH, les groupements hydroxyles. Dans le cas des glucides, les lettres D et L signifient que le OH en question est apparenté stéréochimiquement au D et L glycéraldéhyde. Donc هذا le OH هذا اللي عندنا هنا appartient au groupe D glycéraldéhyde. les D aldose. علاش احنا كنا كنقولوا بلي L و D امتى كنقولوا بلي واحد لا موليكول راها عندها الكونفيغوراسيون L وامتى كنقولوا راه عندها D. قلنا L فاش كيكون لو غروبمون OH كيكون في اغوش و D فاش لو غروبمون هيدروكسيل كيكون ادروات ولكن هنا راه عندنا OH هنا وعندنا OH هنا و OH هنا و OH هنا. الى OH كناخذوا الى غروبمون هيدروكسيل كناخذوا هذاك اللي غيكون هو لو بلو لوان de la fonction principale وماشي هو هذا كناخذوا لو غروبمون هيدروكسيل ديال le carbone asymétrique le plus loin de la fonction principale. Donc la fonction principale ها هي هنا. شحال عندنا من كربون اسيمتريك؟ عندنا هاد الاول ها هو الثاني ها هو الثالث ها هو الرابع. قلنا كناخذوا le groupement hydroxyle du carbone asymétrique le plus loin de la chaîne de la fonction principale. Donc ها هي la fonction principale. عندنا 4 groupements hydroxyle ou la 4 carbone asymétriques. Le plus loin فيهم هو هذا الكربون هذا عنده الجروبمون هيدروكسيل ادروات. دونك هذا هو لو دي جي. الجلوكوز عنده لا كونفيغوراسيون دي حيت le groupement hydroxyle du carbone asymétrique le plus loin de la fonction principale est à droite de ce carbone. كاين هنا كاين في لا دروات علاش ما خديناش او اش ديال هاد الجروب هذا ديال هاد الكربون هذا حيت هاد الكربون هذا ماشي كربون اسيمتريك عنده او اش عنده جروبمون هيدروكسيل وعنده دو هيدروجين وعنده هاد لا بارتي هادي كامله انا نوريكم بلاتي. دونك عنده جروبمون هيدروكسيل وعنده دو او اش وعنده هاد لا بارتي هادي كامله. دونك هذا راه ماشي carbone asymétrique. علاش حيت عنده دو كومبوزون او لا دو سبستيتيون كي سون لي ميم راه نفسهم عنده دو هيدروجين يعني هذا الكربون هذا ماشي كربون اسيمتريك. وانا قلت لكم كربون اسيمتريك لي سبستيتيون دي 4 ليزون كيكونوا ديفيرون. يعني هنا الا لقيتي هنا غتلقى بي وهنا غتلقى سي وهنا غتلقى دي حتى واحد ما كيشبه الاخر. بحال في هنايا هذا كربون اسيمتريك. علاش قلتها لكم عنده جروبمون الدييد عنده الهيدروجين عنده جروبمون هيدروكسيل وعنده CH2OH هادو كلهم ما كيتشابهوش. دونك هذاك الكربون اللي كيجمعهم لينا بربعه راه كربون اسيمتريك. هنا ماشي لو ميم كا. هنا لا هنا عندك دو هيدروجين بورتي بار لو ميم كربون يعني ديريكتومون هذاك لو كربون راه ماشي كربون اسيمتريك. دونك تفكروا مزيان ملي كنبغيو نديرو دي اي ال كنشوفوا le groupement hydroxyle du carbone asymétrique اللي كيكون le plus loin ابعد كربون asymétrique على la fonction principale هو اللي كنشوفوا le groupement hydroxyle ديالو. كان à droite يعني la molécule عندها la configuration D كان à gauche يعني la molécule عندها la configuration L. شنو عندنا مازال ils indiquent donc la configuration du carbone asymétrique le plus éloigné du groupement carbonyle. Donc هادشي اللي قلت لكم دابا غتشوفوا le groupement hydroxyle du carbone asymétrique اللي غادي يكون le plus loin de la fonction carbonyle او le groupement carbonyle سواء غيكون aldéhyde كيف ما شفتوا هنايا سواء غادي يكون cétone.
دونك نكملوا هنا ايزوميري دي اوز. دونك هذه بارتي جديده باش نبين هذه كامله. ايزوميري دي اوز on appelle isomère des composés اللي عندهم la même formule brute ولكن formule développée différente. دونك واحد كنقولوا دو ايزومير هما دو موليكول اللي كتكون عندهم la même formule brute. la même formule brute كتلقاو عندهم le même nombre d'atomes de carbone, le même nombre d'atomes d'hydrogène, le même nombre d'atomes d'oxygène. دونك حنا كنقول لكم كربون هيدروجين اكسجين حيت حنا هنا كنهضروا على لي اوز، ولي اوز غتلقاو فيهم غير كربون هيدروجين اكسجين. دونك دو ايزومير هما دو كومبوزي اولا دو موليكول qui ont la même formule brute. même formule brute غتلقاو le même nombre d'atomes ديال نفس العدد ديال لي زاتوم في هذيك لا موليكول، بجوجهم غتلقاو عندهم نفس العدد، ولكن لا فورمول ديفلوبي كتكون ديفيرونت. لا فورمول ديفلوبي كيتبدل لومبلاسمون ديال لي غروبمون، مثلا هيدروكسيل حيت هنا عندنا لي اوز، اولا تقدر تكون واحد لا موليكول دو موليكول كي اون لا ميم فورمول بروت، ولكن وحده غتلقى فيها لا فونكسيون الديد اي لوط غتلقى فيها لا فونكسيون cétone. Donc la première différence dans la même formule développée des oses, أول حاجة غتلقى la position du groupement carbonyl. إلا كان le groupement carbonyl كاين في الكربون 1 عندك fonction aldéhyde، كاين في الكربون 2 عندك fonction cétone. donc هادو هنا كنسميوهم isomérie de fonction. donc isomérie de fonction هما des composés qui ont la même formule brute ولكن في la formule développée différent. علاش؟ حيت لقينا فيهم deux fonctions. une molécule لقينا فيها la fonction aldéhyde et l'autre molécule لقينا فيها la fonction cétone. La deuxième différence dans la formule développée des oses كاينه في la position dans l'espace des différents groupements hydroxyles, la stéréoisomérie ou isomérie optique. donc isomère les isomères هما des molécules اللي كتلقاو عندهم la même formule brute. نعاود نقولها لكم مره اخرى. même formule brute كتعني بلي غتلقاو le même nombre d'atomes de carbone, le même nombre d'atomes d'hydrogène et le même nombre d'atomes d'oxygène. ولكن la différence فين كاينه au niveau de la formule développée اللي كتكون différente. وغنشوفوا هادشي en détail في les slides اللي جايين. donc la formule développée كتبدل. هاد la différence هادي repose sur deux choses. اول حاجه في la fonction ou le groupement carbonyl. donc la fonction ou le groupement carbonyl علاش؟ حيت عندنا deux fonctions réductrices. عندنا la fonction aldéhyde وعندنا la fonction cétone. فاش كتكون la différence repose sur هاد les deux fonctions كتسمى isomérie de fonction. isomérie de fonction. إلا كانت la différence dans la formule développée des oses كتكون في البوزيسيون dans l'espace des différents groupements hydroxyles. فاش كنهضروا على لا بوزيسيون دونك كنهضروا على الدو ال، كنهضروا اذا على لا ستيريو ايزوميري او لا ليزوميري اوبتيك. دونك ليزوميري اوبتيك عندها علاقه بلومبلاسمون دي غروبمون هيدروكسيل يعني ديال او اش في لاسباس. ايزوميري دو فونكسيون عندها علاقه بلومبلاسمون دي غروبمون كربونيل او لا دي فونكسيون ريدكتريس اللي هما الكربون اللي هما l'aldéhyde et cétone. donc on avance. cette stéréoisomérie est due à la présence du carbone asymétrique noté C étoile au sein des molécules. un carbone est dit asymétrique lorsqu'il porte 4 substituants différents. هذه قلتها لكم pas mal de fois. شحال من مره قلت لكم هذه القضيه هذه وما خاصكمش تنساو عليها. donc un carbone est dit asymétrique lorsqu'il porte 4 substituants différents. exemple du glycéraldéhyde, représentation en perspective. le glycéraldéhyde قلنا هو واحد لو اوز، هو واحد لو سكر سامبل اولا كي كنقولوا عاوتاني مونوساكاريد. دونك اوز هي سكر سامبل هي مونوساكاريد. هاد لو glycéraldéhyde عنده 3 اتوم دو كربون ومن سميتو غنعرفوا بلي لو glycéraldéhyde يعني لا فونكسيون كربونيل اللي فيه غتكون الدييد CHO. هاد لو glycéraldéhyde فيه كربون اسيمتريك. الكربون اسيمتريك اللي كاين في هاد لا موليكول هو هذا C2. علاش C2 كربون اسيمتريك؟ حيت c'est 4 substituants différents. هنا le premier substituant هو l'aldéhyde, le deuxième alcool,
le troisième CH2OH et le quatrième c'est un hydrogène. Donc هاد le carbone هذا هو واحد le carbone asymétrique. Donc هنا شنو عندنا le C2 porte 4 substituants différents يعني راه هو واحد le carbone asymétrique. هذه راه قلتها لكم شحال من مره وكنتمنى انكم ما تنساوهاش. Donc deux configurations possibles non superposables mais image l'une de l'autre dans un miroir. شنو كتعني هذه القضيه هذه؟ deux configurations possibles غتلقاو جوج فاش غتشدو هاد لا موليكول فاش غتشدو هادي اليد وغتحطوه ديفون واحد الميغوار غيعطيك هاد الكونفيغوراسيون الاولى وهذه هي الثانيه نون سوبربوزابل. نون سوبربوزابل يعني الا شدينا هادي هزيناها وحطيناها هنايا ما غاديش يجي واحد فوق واحد يعني هاد لا ليزون غتجي هنا ولكن هنا عندنا او اش وهنا عندنا اش وهنا عندنا سي اش 3 سي اش 2 او اش غاديه في هاد لو سونس وهنا غاديه في هاد لو كوتي هذا وهنا عندنا اش وهنا عندنا او اش. دونك نون سوبربوزابل الا حطينا وحده فوق الاخرى ما غيعطيوناش موليكول متكامله ولكن لون ليماج دو لوتر ديفون واحد الميغوار. هذه قلتها لكم شحال من مره كنتمنى انكم تكونوا فهمتوها وما تنساوش عليها. نكملوا. دونك فاش كيكونوا عندنا دو كونفيغوراسيون كيكونوا نون سوبربوزابل يعني وحده الا حطيناها فوق الاخرى ما كيعطيوناش لا ميم موليكول mais image l'une de l'autre dans un miroir كنسميهم des énantiomères. Donc deux configurations non superposables et l'une l'image de l'autre devant واحد le miroir كيتسموا des énantiomères. Ainsi tous les oses qui présentent un ou plusieurs carbones asymétriques sont des molécules chirales. وهذه قلتها لكم في البدايه ديال لا فيديو. Donc ainsi كاع les oses اللي عندهم au moins على الاقل كربون اسيمتريك واحد هذيك لا موليكول كتسمى كيغال qui ne peuvent pas être superposés à leur image dans un miroir. يعني اي اوز اولا كاع لي اوز غنلقاو فيهم au moins كربون واحد au moins على الاقل غنلقاو فيهم كربون واحد اسيمتريك. فاش هذاك لو اوز غنلقاو فيه كربون واحد اسيمتريك يعني لا موليكول ديالو غتسمى كيغال. فاش غتسمى كيغال يعني عندها واحد ليماج ديالها devant واحد الميغوار وهما بجوج هذوك لي دو ايماج كيكونوا نون سوبربوزابل. La seule exception est le dihydroxyacétone, cétotriose, qui ne possède pas de carbone asymétrique. Le cétotriose ما عندوش كربون asymétrique. علاش ما عندوش كربون asymétrique؟ Le cétotriose او le dihydroxyacétone هو واحد لو اوز اللي لا فونكسيون ريدكتريس ديالو هي سيتون. ها هي هاد لو كربون هذا او هاد لا موليكول هادي ما عندهاش كربون اسيمتريك. علاش؟ الا جينا لهاد الكربون الاول دونك فيها 3 كربون ياك الا جينا لكربون 1 عنده او اش وعنده 2 هيدروجين ماشي كربون اسيمتريك. هاد الكربون داير لينا دوبل ليزون مع الاكسجين واحد الكربون اللي عنده اون دوبل ليزون ماشي كربون اسيمتريك وهاد الكربون 3 بحال الكربون 1 يعني كلهم تا واحد فيهم ما كربون اسيمتريك يعني هذيك لا موليكول ماشي كيغال. هاد لا موليكول هذه ماشي كيغال حيت ما عندها كربون واحد اسيمتريك ما عندهاش كيغال. الوغ كو الغليسيرالديد لا الغليسيرالديد عنده كربون 1 عنده كربون 2 وعنده كربون 3. كربون 1 ماشي كربون اسيمتريك حيت داير لينا دوبل ليزون مع الاكسجين. كربون 2 عنده ليزون مع الالديد ها هو وداير لينا ليزون مع او اش وليزون مع الهيدروجين وليزون مع سي اش 2 او اش وهادو بربعه مختلفين على بعضياتهم يعني لو كربون 2 هو هذا كربون اسيمتريك. دونك لا موليكول اي كيغال اي هاد لو غليسيرالديد غنلقاو عنده واحد ليماج اخرى دوفون واحد الميغوار اللي هما بجوجهم كيكونوا نون سوبربوزابل وهذيك ليماج غيكون وحده غتكون سميتها انا نكتبها لكم هنا وحده غتكون سميتها لو دي غليسيرالديد والاخرى غتكون لو ال غليسيرالديد. هادو هما لي دو موليكول اللي غادي يكونوا عند لو غليسيرالديد.
دونك الجليسيرالديد فاش غنديرو دوفون واحد الميغوار غيعطينا جوج، غيعطينا لو ديغليسيرالديد et le L-glycéraldéhyde. Le déglycéraldéhyde, le OH le plus loin de la fonction principale est à droite. Et le L-glycéraldéhyde, le groupement hydroxyle OH le plus loin de la fonction principale est à gauche. غيكون في la gauche, في الgauche. Donc نكملو. هذه هي la formule brute. هي هذه. هنا عندنا لا كونفيغوراسيون ابسولو. هادشي اللي من الصباح وانا كنعاودو لكم باش تعقلوا عليه مزيان. كل سلايد كنعاود نقولوا لكم باش تعقلوا عليه مزيان وتفهموه مزيان. هنا لا كونفيغوراسيون ابسولو. L'appartenance à la série D ou L pour un OS à N carbone est déterminée par la configuration du CN-1. Les glucides naturels sont sauf exception de la série D. Les glucides naturels qui connaissent appartiennent à la série D. يعني le groupement hydroxyle du carbone asymétrique le plus loin de la fonction principale qui يكون à droite. دونك هنا اشنو عندنا؟ هادي الا فهمتوا باللي خاصكم غادي نتعرفوا باللي هذيك لا موليكول واش دي ولا ال، غتشوفوا لو غروبمون هيدروكسيل. انا شحال من مره عاودتها، لو غروبمون هيدروكسيل de la fonction du carbone asymétrique le plus loin de la fonction principale. غادي نشوفوا le groupement hydroxyle يعني OH ديال كربون asymétrique ابعد كربون asymétrique على la fonction principale. دونك هنا عندنا OH هو هذا كاين à droite يعني le déglycéraldéhyde. هنا عندنا à gauche يعني le L-glycéraldéhyde. La molécule possède un carbone asymétrique كتعطينا deux énantiomères اللي هما le déglycéraldéhyde et le L-glycéraldéhyde. Donc deux énantiomères possibles DOH à droite LOH à gauche. دونك كنتمنى انكم تكونوا فاش وصلنا لهاد السلايد تكونوا شديتوا ان ديغليسيرالدييد لو OH ديال الكربون asymétrique le plus loin de la fonction principale كاين à droite و L كتعني باللي le OH du groupement hydroxyle du carbone asymétrique le plus loin de la fonction principale كاين à gauche. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذه القضيه هذه، والا كانت عندكم شي كيسيون ما تنساوش ديروها في الكومونتير باش نجاوبكم على اي حاجه عندكم. دونك نشوفوا هنا شنو عندنا. Les deux molécules ont des activités optiques contraires, déviant le plan de polarisation de la lumière d'une même valeur d'angle, mais dans deux directions opposées. دونك هنا شنو كيقولوا بلي les activités optiques ديال واحد لا موليكول اللي عندها دو كونفيغوراسيون ابسولو دي اي ال كيكونوا ديفيرون اولا كيكونوا كونترير، عندهم نفس لونغل دو ديفياسيون ديال لا لوميير، ولكن لو سونس كيكون بدل. وحده كديفيي لا لوميير في لو سونس نيجاتيف والاخرى في لو سونس بوزيتيف. Donc, un mélange équimolaire des deux énantiomères d'une même molécule est appelé mélange racémique. Il n'a pas d'activité optique. Donc, le mélange racémique, يعني غتلقاو 50% 50%. Donc, هنا شنو قال لك un mélange équimolaire des deux énantiomères. يعني هذا وهذا. كنقولوا énantiomère هذا وهذا. هذا l'énantiomère ديال هذا. Donc, un mélange équimolaire de deux énantiomères d'une même molécule, de la même molécule. Donc, le glycéraldéhyde a deux énantiomères, le D ou L, D-glycéraldéhyde et le L-glycéraldéhyde, est appelé mélange racémique, n'a pas d'activité optique. علاش mélange racémique? Mélange racémique كتعني باللي غنلقاو 50% ديال D و 50% ديال ال. هذه هي اللي كتعني لنا ميلونج غاسيميك، غتلقى 50% من هذا و 50% من هذا. شنو عندنا مازال؟ دونك هذا لو ديغلوكوز هي لا موليكول اللي كنا شفنا في البدايه، قلت لكم عقلوا عليها، راه هذه هي لو ديغلوكوز، هي هذه راه هي هذه اللي لتحت اللي وريتكم دابا في السلايد اللي لتحت. دونك شنو كاين؟
دونك هذه لو دي غلوكوز. دونك انا اشنو قلت لكم باش غنعرفوا واش دي ولا ال، غنشوفوا لو غروبمون هيدروكسيل يعني لو او اش ديال لو كربون اسيمتريك لو بلو لوان د لا فونكسيون برينسيپال. دونك هنا في هاد لا موليكول ها هي لا فونكسيون برينسيپال فين كاينه، عندها 4 كربون اسيمتريك، وهذا الكربون هذا الكربون اسيمتريك نيميرو 4 هو لو بلو لوان د لا فونكسيون برينسيپال. فاش غنشوفوه لو غروبمون هيدروكسيل ديالو كاين ا دروات يعني هاد لا موليكول اصلا سميتها غلوكوز ياكو، وعندنا او اش ا دروات يعني لو دي غلوكوز. دونك او اش ا دروات اوز دو سيري دي. شنو عندنا مازال ريبريزونطاسيون دو فيشير، هذه هي اللي شفناها قبيله، هذا لو دي غليسيرالديد او اش ا دروات، لو ال غليسيرالديد او اش ا غوش. علاش الديد؟ حيت عندنا لا فونكسيون الديد هي لا فونكسيون برينسيپال او لا فونكسيون ريدكتريس هي الالديد سي اش او. هذا لو دي هيدروكسي اسيتون، لو دي هيدروكسي اسيتون ما عندوش دي زينونتيومير حيت ما عندوش كربون اسيمتريك. علاش ما عندوش كربون اسيمتريك؟ شرحتها لكم في البدايه، حيت هنا داير لينا دوبل ليزون ماشي كربون اسيمتريك، هاد الكربون اللي هنا داير لينا دو ليزون مع دو هيدروجين ماشي كربون اسيمتريك، وهاد ليزون حتى هو داير لينا دو ليزون، هاد الكربون باردون حتى هو داير لينا دو ليزون مع الهيدروجين دونك ماشي كربون اسيمتريك. قال لك هنا لو دي هيدروكسي اسيتون سي اون موليكول اكيرال. علاش موليكول اكيرال؟ قلت لكم موليكول كيرال خاص او موان تلقاو فيها كربون واحد يكون اسيمتريك. هاد لو دي هيدروكسي اسيتون ما عنده حتى شي كربون اسيمتريك، يعني لا موليكول اي ديت اكيرال. با د كربون اسيمتريك، با d'activité optique, pas de pouvoir rotatoire. دونك ما عندها حتى شي اكتيفيتي اوبتيك، ما كدير لينا حتى شي ديفياسيون ديال لا لوميير، وما عندها حتى شي بوفوار روتاتوار حيت ما عندها حتى شي كربون اسيمتريك. دونك لو دي هيدروكسي اسيتون اي اون موليكول اكيرال. علاش؟ حيت ما عندها حتى شي كربون اسيمتريك، ما كديرش لينا حتى شي اكتيفيتي اوبتيك، وما عندها حتى شي بوفوار روتاتوار. قال لك لا configuration de l'avant-dernier carbone définit l'appartenance à la série D ou L. دونك هذه اللي شرحتها لكم من البدايه، او اش ا دروات سيري دي، او اش ا غوش سيري ال. دونك هذا لو بوفوار روتاتوار. دونك جو بونس بلي غادي نحبس لا فيديو هنايا، ديجا درنا فيها بريسك 30 مينوت. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا، وما كرهتش نكمل لكم لي فيديو ولكن فريمون راه ما عنديش الوقت بزاف. دونك غادي نحاول نلقى الوقت كيفاش ندير، ناخذ الوقت ديال الراحه ونقادو لكم. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. الا كانت عندكم شي كيسيون نيزيتي با خليوهم ليا في لي كومونتير، راه غادي نجاوبكم. كونوا هانيين. دونك نتلاقاو في نوفيل فيديو ان شاء الله.